هاجرة، وقت هاجرة كانت صاحبتي، jamais، بعد الشر. هي بيناتنا حسبة روحها صاحبتي l'intime، بصح انا jamais حسيتها راه صاحبتي l'intime. راجل مصلحتي. انا نقول لك خالتي، انا المصلحة avant tout، bien sûr. Ah oui، واش مخيتي عندها كلش، jamais شفت واحد عنده pas complet تاع الدنيا. العيلة دايرة بها، قاريه، ظريفه، عندها الصوارد، مليحه، وزيد خطبها مؤخرا اللي تحب ويموت عليها من الفوق. يا اما خويتي، ونزيد نسطح لها انا هكذا ما يكون عندها حتى مشكل في الدنيا. جيت انا نلعب لها على الهابطه في الصحبه. شوفي، ما خليت لها ما بقيت لها. عرفتني على جماعة صحاباتها هكذا، جيت لهم النوامر فرقعتهم، دخلت بيناتهم، درت نميمة كحله. حوايجها اللي تسلفهم لي ما رجعهمش. نعت لي حاجة شريت ما dernièrement شريت طوموبيل، نعتتها لي، شحكت عليها في وجهها، قلت لها الناس اللي عندهم على كل حال الطربق. ما قلت لها لا الله يبارك لا والو. تشري حاجة جديدة وتلبسها وتعجبني، ما نبورك عليها، ما نستعرف لها، ندير روحي ما شفتهاش، نغمض عين نحل عين، نروح نشري نفس l'ensemble ونجي نلبسو لها في وجهها ونلعبها pour la première fois نشوفها au par hasard. يا ودي، الضربات اللي درتهم لها واللي راني معوله عليهم على اعلى مستوى باذن الله. مازال تشوفي. على بالك انا نقضي حوائجي بالسر والكتمان، كي نريبها راني نقول لكم.